تشديتي اسعد الشرعي. تخنديقه 5 5. الفيديو اللي غادي نوريكم على اسعد الشرعي غادي تدوخوا. فيديو نتوما كتفرجوا فيه في ال live، اش كيدير لكم هو وانتم تتفرجوا فيه في ال live. هو داير ال live كيفاش كيضحك عليكم، كيفاش نتوما كيضحك عليكم اسعد الشرعي، كيفاش كيستحمركم اسعد الشرعي، كيفاش كينقص من القيمة ديال المشاهدين والمتابعين ديالو اسعد الشرعي. ما نقولوش كيضرب الكويسات، لا، تيضرب النساء، تيدير الليالي الحمراء. شوفوا معايا في هذا الفيديو ولاحظوا معايا، ركزوا معايا في هذا الفيديو مزيان. شوفوا هذه اللحظة ملي غادي يبدا الفيديو، شوفوا فين غادي يدور. الوقيته اللي دار واحد خيتي داز تما، ها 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 ها، شداتو الكاميرا. شفتوه؟ انا نعاود معكم الفيديو، لاحظوا، شوف معايا، شوف ما شفتوش هادشي وانتم كتشاهدوا اللايفات ديالو؟ شتي كي كيستحمركم، كي كيضحك عليكم. شوف معايا، شوف، ها انت، ها هي دازت، ها هي بالعلامة الحمراء. هذا هو اسعد الشرعي اللي كتدافعوا عليه، وهذا هو اسعد الشرعي اللي بغيتو يدافع عليكم. هذه هي الاخلاق ديالو قدامكم، تيضحك عليكم وتيستحمركم وانتم كتفرجوا فيه. هذا فيديو لجميع متابعي اسعد الشرعي وجميع اللي كيتفرجوا ليه وجميع.